Connection established. السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنخدموا ال fonction si imbriquée complexe، اللي هي واحد الدالة اللي هي ديال si شوية تكون معقدة ومتداخله فيما بينها. واخا اليوم ان شاء الله غنشوف كيفاش هاد ال si هادي وكيفاش غادي نخرجوا هاد les fonctions اللي تيكون عندنا اكثر من شرط واحد فاش fonction si. واخا داكشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله اليوم. هنا كما تشوفوا عندي هنايا في ال TP الاولاني اللي هو هذا، عندي هنايا وعندي هاد القاعدة هادي، نجيبوها مثلا هنايا ونخليوها بهكا باش نشرح لكم مزيان. دابا هنايا عندي مثلا واحد ال total hors taxe اللي هو هذا، عندي واحد la facture اللي هي هذه، عندي ال numéro عندي بزاف، وعندي ال total hors taxe ديالهم هو هذا. انا بغيت مثلا نشوف مثلا ال remise ديالهم، taux ال remise ديالهم على حسب انايا ديك القاعدة اللي كاتب انا، اللي حط انايا. واخا متفقين مزيان. دابا هنايا عندي شنو قلت لكم هنايا، قلت لكم pour tout مثلا ال total hors taxe شنو supérieur، الا كان total hors taxe supérieur égal، الا كان اكبر او يساوي 100,000 درهم، شنو نعطيوه؟ غنعطيوه 10%. sinon راه ما غادي ياخذ حتى شي حاجة، ما ياخذ حتى شي تخفيضات. كيفاش غنديروا هاد ال fonction هادي اللي هي هادي simple ساهله بزاف، اللي هي غنجي مثلا لهنايا غادي ندير نكبر شي شوية الخط بحال هكا، voilà، غنجي غندير تساوي بحال هكا، غندير si double clic عليها اولا نفتح القوس اللي بغيت ماشي مشكل. test logique على ايش تنقلب؟ تنقلب على الا كان total hors taxe اللي هو هذا، ها هو، الا كان total hors taxe اكبر او يساوي 100,000 غنكليك عليه. شنو قلت لكم انا؟ اكبر، ها هي اكبر او تساوي 100,000، تنكتبها 100 نزيد 1000، 1 2 3، مزيان. point virgule. الا كانت هي شنو هو الشرط الاول، شنو هو la valeur si vraie اللي هي القيمة الصحيحة، شنو هي اللي هي نعطيوها 10% اللي هي هذه، ها هي دي 10%. sinon راه نعطيوه 0%، هي راه باينة. صافي نكتبو 10% بحال هكا، point virgule، غنعطيوه 0 بحال هكا، وغنسد القوس ديالي simple وغندير entrée. voilà. بالنسبة للناس اللي غيقولوا لي استاذ عافاك راه هذه خرجت لنا 0.1 وكيفاش نديرو نحلوها، ما عرفناش استاذ، شرح لينا الله يجازيك بخير كيفاش غادي نخرجوا هذه. نجيبو هذه هنايا ماشي مشكل. كيفاش غنديروا لهذه؟ ساهله، غنسيليكسيوني بحال هكا وغنمشي لهنايا ال nombre، ها هي ال nombre، انا عندي هنا مكتوبة ال nombre، غنمشي هنا ال pourcentage اللي هي des pourcentages، غنكليكي عليها. voilà، هما رجعوا ليا بحال هكا باش pourcentage. متفقين بحال هكا مزيان. نعاودها، غنمسح هذه ونعاود. القاعدة تقول، ها هي القاعدة تقول، القاعدة والقاعدة طلعي الفوق. voilà، القاعدة تقول الا كان total hors taxe اكبر او يساوي 100,000 غنعطيوه 10%، sinon نعطيوه 0 تساوي si. مزيان. شنو هو ال test logique اللي تنقلبوا عليه؟ ال test logique اللي هو الا كان total hors taxe اللي هو هذا، الا كان total hors taxe مالو، ها هي supérieur égal، الا كان اكبر او يساوي 100,000، داكشي نديرو، ها هي اكبر تساوي 100,000 اللي هي هادي 100، 1 2 3 اللي هي 1000، نديرو point virgule، نعطيو 10% بحال هكا، point virgule. الشرط الثاني اللي هي la valeur si faux اللي هي 0، وهكا، وغادي نسد القوس ديالي وغندير entrée وغنخرجها كما تنقولوا خفيف ظريف وبطريقة سهلة. غنجي لهنا recopier، تنكليكي هنايا بحال هكا تبان لي ديك الزائد بالكحل بالابيض، نهبط هنا لهنايا للقنت تبان لي ديك الزائد بالكحل، double clic عليها، ها هي عطاتني عليهم كاملين، خرجتهم. voilà، هذه بالنسبة للاولانيه هي هذه انا خرجتها. ندوزو مثلا، ندوزو للثانيه او للحالة الثانية اللي فيها مثلا اكثر من ناش، اكثر من شرط واحد، اكثر من شرط واحد، غادي نشوفوها حالا ان شاء الله. واخا طلعوا هذه هنايا، هادو هما الشروط. قلت لكم هنا الشروط، الا كان مثلا total hors taxe اللي هو هذا، الا كان total hors taxe مالو، الا كان اصغر من 100,000 غنعطيوه 0، الا كان ما بين، الا كان ما بين هنايا، الا كان ما بين 100,000 حتى 150,000 نعطيوه 5%، الا كان اكبر او égal او تساوي، اكبر او تساوي 150,000 غنعطيوه 10. واخا متفقين كيفاش غنديروا على هادي، كيفاش غادي نصاوبوها؟ استاذ راه دخلنا، عافاك اشرح لينا كيفاش غادي نفهموا هاد القضية هادي. قبل ما نبداو ال fonction ديالنا نشرح لكم واحد القضية اللي هي خصها تكونوا عارفينها. متفقين؟ فيما غنشوف مثلا عندي انايا هنايا عندي تقريبا هنا ثلاثة ديال ال conditions، ثلاثة ديال الشروط. الشرط الاول هو تكون مثلا خاصو يكون عنده اصغر من 100,000، ياك؟ الشرط الثاني خاصو تكون ما بين entre ما بين 100,000 حتى 150,000. والشرط الثالث اللي هو خاصها تكون اكبر او تساوي 150,000. عندي ثلاثة ديال الشروط. voilà، ملي تيكون عندي ثلاثة ديال الشروط، automatiquement باش ما تدوخوش، حيت دابا كاين تيشوف ال fonction مثلا اولا مثلا داك ال TP اللي عنده قدامه فيه ثلاثة ديال الشروط او اربعة ديال الشروط، تيقول كيفاش غادي نخدم بهاد ال si هادي؟ واش غندير اربعة ديال les si؟ واش غندير جوج ديال les si؟ واش غندير خمسة ديال si؟ كيفاش غادي نخدمها؟ واش غندير الاقواس، ما غنديرش الاقواس؟ مجموعة ديال التساؤلات اللي تيتطرحوا، داكشي غنحلوه ان شاء الله في هذه الحصة هذه. واخا، automatiquement غنشوف انا عندي ثلاثة ديال مثلا ثلاثة ديال ال conditions، ثلاثة ديال الشروط، automatiquement غادي نفكر في جوج ديال les si. غندير جوج ديال si، وحده في الاول وحده في الوسط، صافي. غندير جوج ديال les si وغادي نخرجوا بهم هادشي كامل كما تنقولوا خفيف ظريف وداكشي بطريقة بسيطه. ما تخلعوش مع les conditions يكون عندكم بزاف، ما تخلعوش معاهم، ما تخلعوش. اللي هي هذه كما وريتكم هنايا، غنديروا si، غنديروا الشرط الاول وها هو الشرط الثاني، وما غادي نوريكم كيفاش غادي نديروه دابا حالا ان شاء الله. واخا، غنجي لهنايا ونعاودو نخدمها معاكم. غندير تساوي اللي هي اول حاجه، غندير si، غنكليكي عليها double clic. شنو هو ال test logique اللي تنقلب عليه هنايا؟ الا كان هاد ال total hors taxe اللي هو هذا اللي تنقلب عليه هو هذا ال total hors taxe ولا ال total HT اللي تنقلب عليه هو هذا. الا كان هذا مالو؟ انا في الاول تنقلب على الا كانت inférieur اللي هي اصغر، هاي الا كانت اصغر من 100,000، ها هي دي اصغر من 100,000 تنكتبها، ها هي 100,000 point virgule. اش نعطيوها؟ zéro، ياك؟ نعطيوها zéro. غندير point virgule وغنكتب si وحده اخرى وغندير double clic عليها بحال هكا. test logique اللي هو هذا، الا كان هذا مالو؟ اكبر، ياك؟ او يساوي مثلا شنو غندير؟ 150 اصاحبي، 150,000. الا كان اكبر يساوي 150,000 point virgule، نعطيوه 5%، ها هي دي 5% point virgule 10%، وغنسد القوس الاول. سديت القوس الاول، راه شوف شو القوس معايا هنايا عطاني باللون الاحمر، اذا ندير هكا او عطاني باللون الاكحل. دائما اخر قوس تيكون باللون الاكحل باش مابقاش تدوخو، باش تعرف تقول شحال عندك من قوس غتسد، تيكون اخر واحد هو تيكون بالكحل. متفقين؟ غندير entrée. voilà، خرجت ليا، ولكن خرجت لي واحد ال erreur هنا غادي نكتشفوه مجموعين. تقول لي استاذ شنو هو الغلط اللي درت؟ entre، شنو هي entre؟ فين لقيت المشكل؟ فين عندي المشكل؟ اها، واش عندي المشكل هنايا؟ واش عندي المشكل هنا ولا عندي المشكل هنا؟ في الاولى ولا في الثانية؟ هادي دابا هادي اش غندير؟ غنرجعها هكا ونحيد تساوي، نقدر نحيد تساوي ونقدر ندير entrée وغنجي لهنا وندير recopier. دابا انا غتبان لكم شوية معقده، ولكن في الثالثة غتبان لكم، ملي نهبطوا لل TP الثالث غتبان لكم مزيان. تقول لي علاش خرجت لي استاذ، علاش درتي هنايا اصغر وعاود درتي هنا اصغر، ياك؟ هذا هو السؤال اللي يتبادر في الذهن ديالكم. انا تعمدت ندير، شوفوا هنايا، انا في الاول درت ها هي دي، درت ديال الشرط الاول الا كانت اصغر من 100,000، هي هذه انا درتها، طبقت الشرط الاول. شوفوا معايا شنو كاتب هنايا، entre من 100,000 حتى ل 150. اذا شنو كاتب انا هنايا؟ 150. اذا شنو خاصها تكون هنايا؟ خاصها تكون اصغر، ما خاصهاش تكون اكبر، ما خاصهاش تكون اكبر. علاش ما خاصهاش تكون اكبر؟ حيت كتبت لكم هنا entre وهنا déjà درت بديت باصغر، حيت درت هنا اكبر غتعطيك automatiquement اكبر من 150,000، وانا بغيت هذيك 150,000 واللي قبل منها 140,000، 130,000 كذا، 120,000، 110، انا هذوك بغيتهم يكونوا داخلين. واش فهمتي ال principe شنو هي؟ درت هاد القضية هادي بحال هكا وتندير ديك الساعة تندير entrée، ها هي عطاتني. نهبطو لل TP الثالث اللي هو اللي يبين لينا شنو غنديرو. Voilà، ها القاعده، ندير عليها واحد double clic باش تعرف واحد النبذه كيفاش غادي نخدم هادي. الله اكبر. دابا هنا عندي اربعة ديال الشروط: الشرط الاول، الشرط الثاني، الشرط الثالث، الشرط الرابع. يعني قلت لكم اذا فيما يكون مثلا اذا كان عندي ثلاثة ديال الشروط غندير جوج ديال si، كاين عندي اربعة ديال الشروط غندير ثلاثة ديال si. صافي. الا كان عندي ثلاثة ديال الشروط غندير غير جوج ديال si، الا كانوا عندي اربعة غندير ثلاثه، كان عندي خمسة ديال الشروط غندير اربعة ديال si، كان عندي ستة غندير خمسه. ديما تنقص وحده، ديما تنقص وحده، هذيك الوحدة هي اللي تتسمى entre ما بين هادي وهادي. داكشي اللي غادي نشوفو هنايا. لاحظوا معايا شو باش بديت هنايا، ها هي 50,000، شوية شو باش بديت هنايا 100,000، وشوية شحال بديت هنايا 200,000. وما تطلع. شوفوا لاحظوا معايا شنو داير هنا في الاخر. اخر fonction جمع فيها جوج، راه دابا مدخل فيها 4 ومدخل فيها 6. ولاحظوا عاوتاني راه ما بين هادي اللي هنايا 10، ما بين 5000 و 10,000 راه déjà دخلت فيها انايا هادي 50 هنايا، déjà دخلت فيها هادي وهادي راه déjà داخله ليا هنايا ما بين هادو. احنا غنخدموها ونشوفوا ديك الساعة واش غندير شي غلط وانتم تحلوه. واخا تساوي si الاولى، غنمشيو نطبقوها القاعده، double clic. شنو قلت لكم انايا؟ الا كان هذاك شنو هو capital inférieur اللي هي اصغر، الا كان هذا اولا chiffre d'affaires الا كان مالو اصغر، ياك اصغر من ناش 50، ها هي 50، 1 2 3، point virgule. شحال غادي نعطيوه؟ 1%، لا 1% صح، 1%، point virgule. اش غندير؟ Si، double clic. شنو الا كان عاوتاني chiffre d'affaires مالو؟ علاش اكبر؟ اذا غندير اصغر، اصغر حيت غادي تحسب ليا 50,000 من 50,000 اللي قبل منها حتى لاش؟ حتى 100,000. غنكتب 100,000، هاي ها 100 ها 1000، point virgule. شحال غادي نعطيوه؟ 2.5، هاي 2.5%، point virgule. غنزيد si وحده اخرى، ها هي زدت si. اذا شنو غندير؟ الا كان هذا مالو اكبر، ها هي اكبر، اكبر من ناش غندير اصغر، voilà غندير اصغر ونشوف واش تخرج ولا ما تخرجش. غنديرو اصغر، تبعوني على كيما تنقول، تبعوني على عقلي. غنديرو اصغر، اصغر من ناش 100,000 ولا 200؟ من 200، هاي 200، هاي نزيد صفر، voilà من 200، 200,000، point virgule. شنو نعطيوها؟ هاي 4%، point virgule 6%، وغنسد القوس وغنعاود نسد القوس ونعاود نسد القوس. شو لاحظتوا معايا؟ شنو عطاني ديال les couleurs؟ ها هو الرمادي عطاني، هو الاحمر وعطاني الكحل. الكحل تيكون هو اخر قوس تيكون عندي في les fonctions ديالي. نشرحها، نديرو entrée، نرجعوها على هذا الشكل هكا، نرجعوها مثلا بحال هذا الشكل، نكليكي عليها مثلا باش نزيدو واحد الفاصلة، نديرو بحال هكا، double clic، هما خرجوها ليا. غتقول لي استاذ علاش استاذ درتي هنا طبقتي لهم كلهم اصغر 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 اصغر؟ واخ هذه هي ال fonction الاولى اللي هي اصغر، ها هي اللي طبقنا. هاد الثانية اللي درت فيها اصغر، علاش درت فيها اصغر؟ حيت شوف شنو كاتب هنا، entre من 500، من 50,000 حتى ل 100,000، ها هي 50,000 وها هي 100,000. اذا من هذه حتى لهذه غتعطيني داك ال pourcentage اللي طالب انايا. مزيان. غتقول لي استاذ عاوتاني كيفاش استاذ انت درتي هنايا عاوتاني اصغر من 200,000؟ درت اصغر من 200,000 حيت اللي صغر من 200,000 غياخذ ليا شحال؟ غياخذ 4%. اللي صغر منها غياخذ 4، واللي كبر منها او يساويها شحال ياخذ؟ 6. داكشي اللي درت هنايا ودرت entrée وصافي، درت لهم واحد dupliquer بحال هكا وخرجتهم. غنشد هاد les fonctions بحال هكا، غندير لهم contrôle C، contrôle C، غادي نديبليكي هادي بحال هكا، voilà غنشدها ندير لها هكا contrôle V. مزيان. دابا هنايا هادو الناس. اولا اللي بغاو مثلا اللي بغاو يقيدوا هاد ال fonction هادي وبغاو يخليوها عندهم، يمكن لهم مثلا يصوروا اولا شي حاجة بحال هكا، ولا يديروا pause مثلا الفيديو وغادي يصوروها بحال هكا. هي ال fonction كيفاش غتخدم مزيان. نمشيو عاوتاني حتى هي الطريقة الثانيه، حتى هي نديرو على نفس الشكل، نديرو لها contrôle C، contrôle C، نجيبو لهادي بحال هكا، نديرو لها بحال هكا، تبقى مورك على contrôle ونطلع الفوق. Voilà، نطلع هنايا، نحيد هادشي وندير contrôle V. بالنسبة لل fonction اللي بغا يكتبها اولا شي حاجة بحال هكا، ها هي هادي هنايا مع القاعدة ديالها simple. نعاودو نديرو هادي contrôle بحال هكا ونطلعوها هنايا، oups، نجيبوها لهنا مثلا، كليكيو على هادي، نديرو لها بحال هكا contrôle C، نجيو لهنايا نديرو لها contrôle V، باش اللي بغى يكتبها اولا شي حاجة يحبس الفيديو وغتكتب ان شاء الله. نتمنى الشرح هذا يكون بسيط وفهمتوا معايا. تلاقاو فيديو جديد والله يدير الخير.